قناة. مكياج. السلام عليكم ومرحبا بكم في نوفيل فيديو في لاشين ديالي شي اسيمان. بغيتي ما تقنطيش واخا كاينه كورونا وكاين الكارونتين وممنوع عليك تخرجي من الدار وما خاصك تخرجي من الدار حيت غتجي كورونا. تفرجي في الفيديو ديالي غادي نوريك كيفاش ما تقنطيش في الدار وتكوني دايره مكياج تكوني بوصه. الا بغيتو تشوفوا كيفاش تحولت من هاد الانسانه لهاد الانسانه خليكم معايا. بدينا على بركه الله. اول حاجه نبدا بها هي هاد لا كريم هيدراتون ديال ايف روشي. دونك دابا يفو هيدراتي لو فيزاج واخا تكوني في الدار ديما لا كريم هيدراتون. سورتو دابا حنا اليوم غادي نديرو واحد الميكاب خاص لابو تكون تري بيان هيدراتي هي والعنق باش اي حاجه نديرو ليها في المكياج تجي زوينه. دونك انا كندير هاد لا كريم اللي وريتكم ديال ايف روشي سميتها بيور كالوندولا. زوينه بزاف ما كانتش غاليه سي جان بلوس في لي سولد اللي كانوا دايرين مع ايف روشي ديما كيديروا لي سولد فريمون زوينه بزاف وكتهيدراتي لا بو بزاف لواحد الدرجه انكرويابل. وتا ملي كديروا مثلا اليوم انا غادي ندير فون دو تان ملي كديروا فون دو تان كتحسوا ك لابو ديالكم نقيه وهيدراتي وبلامبي وشحال من حاجه. عندك تنسى دير ليا جيم وسبسكرايب وشير. ثاني حاجه كندير مور ما درت الفون دو تان الا بغيت لكم كنشوف ليها سي باسكو عندي المرايه تما. هي هاد الفون دو تان ديالي. هاد الفون دو تان فريمون واعر بزاف. هذا من ميبلين سي لونتياج كنشري ديما من لاسبان حيت لاسبان رخيص بزاف رخيص على فرنسا. وانا هذا شفتو دابا شي عام وباقي عندي حيتاش ما كنديروش بزاف وزوين واعر. هانتوما غادي تشوفوا دابا الغوندو على وجهي. المهم نحاولوا ما نديروش بزاف نديرو غير شويه. دابا كناخذ هاد السيرين سبراي هذا ديال الاسانس. هذا في الاخر ملي كنسالي المكياج هذا هو باش هاو اي سيت ماي فيس كنرشو على وجهي باش المكياج يبقى ليا ويدوم ليا اكثر. دونك هذا كنرشو على شويه البيوتي بلندر ديالي غير باش تفزك شويه فيت في حيت هذه هي باش غادي نخدموا الفون دو تان ديالنا. من دابا راه جو سوي سور كو كيبان لكم فون دو تان كيفاش داير كيفاش كيرد لابو. دابا غادي ندوز اللونتي سيرن ديال نفس لا مارك ميبلين اونتياج. هاد لونتي سيرن تا هو واعر بزاف. حكا ما عطيتكمش الريفيرونس الفون دو تان. الفون دو تان ريفيرونس 30 سنت ولونتي سيرن ريفيرونس 02 نيود. هاد لونتي سيرن تا هو واعر بزاف. هذا هو اكثر البيست سيلر ديالهم اكثر مبيعات ميبلين. علاش هاد البرودوي هذا فريمون هربان. اسمح لي ما يبان حيتاش ما كنستعملش لي مو بارفي مي هاد لونتي سيرن اي مانيفيك. اسمح لي انا مديرش بحال هكا. انا نعطيكم واحد النصيحه الا بغيتو لونتي سيرن ديالكم يشد مزيان يكون في لابو ديالكم زوين بزاف خليوه هانتوما ملي ديروه خليوه شويه يبقى واحد 30 سكوند بين ما ديروا حاجه واحده اخرى ومن بعد عاد خدموا لونتي سيرن. دابا غادي ندوز هاد كونسيلر ديال ميك اب ريفولوشن. هذا نورمالمون كنديروه للسيرن ديالنا مي انا اليوم غادي نديروه حيت واعر بزاف. غادي نديرو لي بوبيير ديالي حيت اللون اللي غادي ندير غادي نخدم بالموف. دونك هاد الموف اللي غادي ندير خصو يبان وباش كيبان كديري لونتي سيرن في البوبيير ديالك باش لا كولور تخرج. انا ماشي مشكل تخدمي دابا حيت غير لي بوبيير هادو لونتي سيرن عندي مازال مخليه. دابا كنستومبيو لونتي سيرن اللي درنا.
بوغ لا بودر كندير بانانا باودر ديال باني واحد لا مارك، كندير هنايا انايا كندير هنايا باش انتما تفهموا علاش دابا، باش ابخي نشد ليبونج ديالي ندير هنايا ونحط هنايا. واحد لاستيوس ديما كندير لا بودر في لي ستيل ديالي، عرفتي ملي كندير ماسكارا كيطلعوا بزاف جربوها وردوا عليا. جو بودري حتى البلاصه فين درت هذاك لونتيسيغ على البوبيغ ديالي باش يبانوا لي كولور، وانتم غادي يبان لكم كلشي دابا كيفاش لي كولور غادي يبانوا. غنحيدو دابا لا بودر خلينا واحد شويه هكا. دابا غادي نشطو الحلبان ديالنا. انا صافي خليتهم يطوالو كنت كنحيدهم، دابا صافي هانتوما natural very natural. ما عرفتش واش عمركم سمعتوا بلا تكنيك ديال الصابون سميتها سوب براوز بلونغلي، اللي هي حلبان ديال الصابون. الا بغيتو ندير لكم فيديو على هادشي بالضبط زعما نوريكم لي ديتاي ديال لي ديتاي قولوها ليا. انا دابا غادي نوريكم واحد تريلر، واحد البوندانوس كيفاش كندير ليهم ها نتوما. can you see the difference can you see the difference vous pouvez remarquer la différence entre هاد الحجبان وهاد الحجبان. دابا غادي ندوزو لا بارتي ديال الكونتور. كندير انا هذا ديال كيكو، هذا زوين بزاف حتى هو. ما عمركم تنساو هاد لا بارتي هادي حتى هي ضروري، هذيك منها، هذيك هي علاش طالع الفيلم. ودابا كنجيو غنعمر حجباني شويه بهاد القلم ديال كاتريس، غير خفيف طريف ميتفي غير باش تكون عندهم واحد لا فورم. دابا غادي ندوز لا بارتي ديال البرونزر. دابا في الاول درت الكريم برونزر، سي واحد البرونزر اللي هو كريم علاش بغيت ما عرفتش بغيت. ودابا غادي ندير هذا ديال كيكو برونزر بودر. هذاك البرونزر كريم اللي وريتكم في الاول اعتبروه بحال اونتي سيرن ياك، حيت لونتي سيرن موراه اش كنديرو البودر باش نفيكسيوه. شتي كما قلت لكم هذا سي لا ميم شوز. دابا الكونسيل الكونتور كريم سي فريمون لا ميم شوز. في الاول كنديرو الكريم، من بعد كنديرو البودر باش نفيكسيوه. ابخي ماشي ضروري فيما ديروا الكونتور ديروا الكريم، ولا نتوما شنو كيعجبكم. انا كيعجبني الكريم حيت عنده واحد ليفي تري ناتورال. جيم بوكو لونتي سيرن ايرور 404 كيعجبني الكونتور كريم. غادي ندوزو دابا الهايلايت. كندير هذا ديال كيكو. هاد الهايلايت الي تري ناتوريل واحد الدرجه. او ماي غاد هانتوما جو سي با واش كيبان لكم. il est vraiment naturel. يجبني بزاف ندير الهايلايت في الجبهه ديالي كوم سا كتبان جبهتي كبيره. هساك كيبان عندي زعما الضو جبهتي. وبطبيعه الحال الهايلايتر في النيف دي حاجه ما كيحيدهاش طبعا. والهايلايتر هنا في هاد البلاصه المونطون واحد شويه باش تهز لكم الوجه. كنجيو دابا البلاش. كندير هذا ديال كيكو. هذا كندير منه غير شويه حيت انا كيعجبني البرونزر اكثر من البلاش، غير واحد شويه بحال هكا. دابا غادي ندوزو لا باليت ديال هورا بيوري. واو شنو اللي غادي ندير نديرو. اول فار بوبيغ سميتو ليبرا. ليبرا سافو دير سين استرولوجيك ديالنا حنايا، ديال البنات اللي مزولين في شهر اكتوبر.
كما كتشوفوا لو فار تبارك الله غير حطيته على عينيا مشى معايا تا هو في المود. مي تبارك الله هدى بيوتي لي باليت ديالو كلهم واعرين بزاف. البانسو اللي خديت دير بحال هكا هارتوك. دابا الخدمه اللي باغا ندير انا ما باغاش نبقى نفرق كل بارتي في البوبيير ديالي بوحدها. في لافي صافي كيخدم لا بارتي كلها. انا بغيت ندير اليوم اللون واحد. دابا غادي ندير هاد لا كولور هادي سميتها كوسميك، وهادي غادي نخدمها غير بيدي. بودر يمكن تخدمهم بالبانسو، مي انا هادو اللي فيهم البريون هذا كيعجبني فريمون نخدمهم بيدي. دابا غادي نجي في هاد لابارتي ديال العينين، غادي ندير شويه ديال الموف فونسي. ملي كديروا في هاد لابارتي ديال العين بحال كيكبر لكم عينيكم. غادي ندير هذا سميتو فورتكس. هذا دابا غادي ندوزو القلم. عافاك حتى شي واحد ما يسولني شنو لا مارك ديال هاد القلم، حيت لقيتو عندي في ما عرفتش منين. I don't know. I really don't know. غادي ندير الكلوس ديالي. هذا ديال كيكو 05. دابا غادي ندير هاد السيرين سبراي ديال الاسانس. باش يبقى ديال المكياج. Et ça, c'est le look final. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise, paradise. Every time she closed her eyes. وكان هذا هو اللوك فينال. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب اند شير. هذا شي واحد ابونا ليا يلاه دابا سكيب. فيلمت لكم الفيديو ديال ماي كيرلي هير روتين، غادي نحط لكم ان شاء الله مور هذا الفيديو. ما تنساوش تربطوا لا فلاشين ديالي مره راه كنحط فيديو كل سيمانه او اكثر. دي فوا كنحط كاع مرات في السيمانه. قولوا لي ان كومونتير كي جاكم هذا اللوك، واش تبغوني ندير لكم دوطخ لوك. سي جايز اي لاف يو. شكرا بزاف حيت كتفرجوا فيا وحيت كدعموني وكتسبورتوني وكتبارطاجيوني. نهاركم مبروك و stay at home stay safe. ما تخرجوش.